السلام عليكم الاصدقاء ديالي، كنتمنى من الله تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا دائما الجديد الحمد لله. اليوم شاف بثينه جبت لكم pâte sucre بطريقة احترافية وسهلة واقتصادية جدا. كنتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم حتى نتوما تجربوها ان شاء الله. بالنسبة la couleur تختاروا نتوما la couleur اللي بغيتو كتضيفوها ليها، سهلة يعني ما كاين حتى شي صعوبة. بالنسبة للملون كتمشي من عند بائع الحلويات تقولي عطيني la couleur ديال pâte sucre، كيعطيها لك وكتستعمليها كتعجنيها عادي ما فيها حتى شي حاجة. بلا بغيتو تطلقوها كتطلقوها بسكر glacé ولا بهادي مايزينا كتلقوها بها صافي، وكتلقى على الحلوة ديالتك اولا دائريه اولا مستطيل، كيبقى لك الاختيار. ان شاء الله غنزيد لكم بزاف ديال الحوايج. الا بغات شي حاجة تخلي لي في التعاليق نوجد لها اي كاطو اي حاجة بغيتوها نوجدها لكم ان شاء الله. كنتمنى من الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. لا عجبكم الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا بال partage، ما تنساوش الاشتراك باش يوصلكم اي جديد، ولا فيديو قادم بحول الله. بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاجو في عجينه السكر، غادي نحتاجو بالحساب بالعبار، يعني 30 غرام ديال الكليكوز و30 غرام ديال الماء، ورقة ونص ديال الجيلاتين، في نص كيلو ديال السكر، سكر ذو جوده عالية يكون marque ماشي سكر اي سكر. بالنسبة اللي بغيتو تضاعفوا الكمية وعندكم commande كبيرة ممكن كتضاعفوا بالعبار، يعني 2 كيلو ديال السكر glacé فيها 120 غرام ديال الكليكوز و120 غرام ديال الماء و6 الورقة ديال الجيلاتين. دابا غادي ناخذوا الماء ونزيدوا عليه الكليكوز، نزيدوا عليه الماء ونديروه في حمام مريم حتى يتجانسوا لينا بجوج. انا غنديرهم دايرة الماء déjà في الكاسرونه. غادي ندير الماء، غادي ندير فيه الجيلاتين نرطبها نوركو عليها هكا ونخليوها بما داب لينا كليكوز والماء ونتلاقاو. كيف ما كتشوفوا من بعد ما درت الجيلاتين والماء عاودي، كيف ما كتشوفوا من بعد ما درت الماء مع كليكوز ودابوا ليا في حمام مريم، غادي ناخذ اوراق ديال الجيلاتين وغادي نعصروهم، يعني ما تتقدوهمش في هذه المدة طويلة، غير مده قصيرة باش ما يذوبوش لكم مع الماء. صافي تنعصروهم بهذه الطريقة محد الماء ديال كليكوز سخون، غادي نبقاو ندوبو فيهم هكا بهذه الطريقة، حنا تنخلطوهم وهو كيذوبوا حتى غادي يرجع كلشي سائل. شفتوا هو كلشي داب لينا، خلطو مزيان باش يتجانسوا بحال هكا. صافي هذا ما عندنا ما نديرو به. دابا غادي ناخذ